سلام سلام. اليوم في لو شابيتر دي روسيت سامبليفيكاس اختاريت ندير اون بيتيت روسيت ديال العدس. بطبيعه الحال هاد الوصفه هادي ما غريباش وما جديداش، ولكن يعني ما فيها باس نبارطاجي معكم ما بروبر ميثود. سي ان بو تكنيك، ولكن اللي مهم في الاخر هو النتيجه، يعني لوغو ولا سينياتور لوكال ديال العدس كما كنعرفوه دائما. ما نطولش بزاف ونخليكم مع الفيديو ديال المقادير ومن بعد طريقه التحضير. تشاو. اوكي، بالنسبه للمقادير عندي هنايا واحد خيزو مقطع بهذه الطريقه هذه، وكوان دو لاغي، جوج دروسه ديال الثومه، واحد ورقه ديال سيناموسا، ان بو دو بروتين، يمكن لكم تختاروا لا بروتين اللي بغيتو. بطبيعه الحال عندي هنا العدس، عندي هنايا واحد نص دنجاله ايغورجي ديجا، درت عليها شويه ديال الملح من الفوق وطلقت شويه ديال الماء ديالها. عندي هنايا واحد شويه ديال لابيغ طوماط ان سوبسون، وهنايا في العطريه عندي الكركمه، وعندي التحميره الحمراء بابريكا دو بون كاليتي، وفي الاخر عندي واحد البطاطا القشور ديالها مغسوله مزيان ومقطعه بهذه الطريقه هذه اللي غادي نشوفوا في الفيديو دابا. اوكي، ودابا من بعد ما شفنا المقادير اللي غادي نستعملو في لاغوسيت ديالنا ندوزو لطريقه التحضير. اوكي، اول مرحله في لا بريباراسيون غادي نديماريو العدس ديالنا افو. نشعل العافيه ديالي، يعني غادي نديماري العدس ديالي في واحد الطنجره نغطيه بالماء وما ندير عليه لا ملح لا والو، صافي. غادي نخليه اون فوا غادي يغلى، اون فوا غادي يغلى الماء غادي نقص العافيه تكون مهيله، يعني سكون ابيل لو تشوب تشوب، وغادي نحسبو 20 دقيقه. هذه هي المرحله الاولى ديال لا كويسون ديال العدس. اي جوست ابخي غادي نديماريو لا باز ديال لاصوص ديالنا. غادي نشعل العافيه ديالي وغادي نبدا ب كويسون ديال السوفريتو ديالي. ندير واحد شويه ديال الزيت، با ترو، ندير شويه ديال الملحه، وغادي ندير لا بروتين مع الخضر. غادي نخليوها، غادي نماركيوها عاديه بحال بنا نصاوبو ان غابو نورمال، لا نيفاغونا ولا التقليد ولا الخضر ولا اللون. وكما قلنا العدس ديالنا كيطيب، اون فوا غادي يغلى الماء يولي يدخل بزاف يولي غالي، نقصو العافيه مينيموم ونحسبو 20 دقيقه. هادي هي لا بروميير بارتي في لا كويسون ديال العدس. وهنايا عندي البطاطا غادي نزرب شويه، غادي نماركيها، ما غاديش نقليها، غادي غير نماركيها، يعني غير تاخد كونسونطراسيون، تاخد شويه ديال الكولوراسيون ونستوبي لا كويسون ديالها. اوكي، البطاطا هي سنقيتها صافي، غادي نستوبي هاد لا كويسون وغادي ندوز السوفيتو ديالي، يعني لا باز ديال لاصوص. غادي ندير عليها واحد شويه ديال البابريكا وشويه ديال الكركمه، باطرو. غادي نحرك شويه، والوقيته قبل ما يتحرك يعني غير نبدا نحس بالريحه ديالو ولات تخفق، غادي نستوبي لا كويسون ديال هاد لي زارومات ديال البابريكا والكركمه وشويه ديال لاصوص الطوماط، سيتو. هادي هي لا كونتيتي ديال الطوماط ديالي. صافي، غادي ندير كيلكو تور ديال البولغ دو مولان وغادي نموي. صافي.
حتى هاد لاباز ديالي ديال لاصوص حتى هي الوقيته فاش غادي تاخد لا طومبيراتور لاصوص ديالتي اون فوا ديك صابون ونقص العافيه حتى هي تكون مهيله صافي. فوالا هو العدس ديالنا بدا تيغلى الماء ديالو. ابتداء من هذا الوقت هذايا غادي نقص العافيه. يعني العافيه في لا مواتي بريسك، يعني ابين تتبان لينا البويمون. يعني هذا هو تشوب في الكوزينه، سكون ابل تشوب. ابتداء من هذا الوقت هذا نحسبوه 20 دقيقه، يا بقى نشوفوا المرحله الجايه. بالنسبه للبطاطا ديالي هي راه سميتو صافي سناكيتها، غادي نديباراسيها وغادي ندوز ديريكت ندير لا ميم شوز بالنسبه للطنجان. يمكن لينا نزيدو واحد لا بتيت كويير ديال لا بيكادا اللي هي لا بيغي ديال البيموندو، مي سي فاكولتاتيف. اوكي دازت 20 دقيقه ديالنا كما قلنا. لاباز ديال لاصوص كما تنشوفوها هي غادي حتى هي دقه تشوب. والعدس ديالنا تا هو راه غادي تا هو بالفريميسمون ابان فريميسمون. وكما كنشوفوا اللون ديال الماء ديالو راه تبدل بطبيعه الحال. وفورما ديك الكشكوشه تو سامبلومون سو سون دي غاز. غادي نطفي العافيه. وهذا هو لو سكري ديال لا روسيت، حيت هنا غادي تبدا المرحله الثانيه ديال لا كويسون، هي سكون ابيل اون كويزين غازيفي. سيتادير حنايا غادي نخويو على سميتو، غادي نديرو تحت الروبيني اي سون زاتوند، غادي نخويو عليه الماء بارد. فهاد المومون اش كيوقع سكون ابل يعني كنغازيفيو كما قلنا. فهاد المومون شنو كيوقع؟ كنخلعو سميتو العدس ديالنايا وكيهبط لتحت، وكيبقى هذاك الماء اللي الفوق اللي عامر بلي غاز غادي نبداو تنيطويو. يعني كاع هاد لا كونتيتي كلها هي سو سون دي غاز. غادي نعاودو نفس العمليه. شحال من خطره اللي سميتو يعني حتى يبان لينا الماء بيننا وبدا تيبان نقي، عاد غادي نبداو يوم ميم طون. بطبيعه الحال هذاك العدس، هذوك الحبات العدس اللي كيكونوا مالفورمي ولا خاويين كيطلعوا للفوق هذوك بطبيعه الحال حنا ما نديرو لهم. يوم ميم طون لو غران ديال العدس تيوقع عليه واحد لو شو تيرميك، سيتادير فاش كنخويو عليه هو سخون كنخويو على الماء بارد كي تنقولوا حنايا كيتجمع كيتقصح وتيريزيستي. كيتبان لنا لا دوزيام بارتي اللي غادي نابليكيو ليه ديال لا كليسون غادي يصبر بزاف، ولكن توجور بالعافيه بهية. يعني كنحركوه هكا وكنخويو الماء. اول مره كيبان ليا بدا تيتنقى. وبطبيعه الحال هذوك الحبات العدس اللي خاويين ولا فيهم غير قشور راه كيطلعوا لا سوبرفيسي. غنعاودوها جو كخوا انايا 2-3 فوا وغادي نعاودو نديماريو. ودابا ندوزو للمرحله الثانيه من لا بريباراسيون ونشوفو شنو غادي يوقع. اوكي دابا غادي تبدا لا دوزيام بارتي ديال لا كويسون ديال العدس ديالنا. ها هو ديمارينا عاوتاني عند الله العافيه. ديماريتو هو كيبان ليا نقي الماء عاوتاني، يعني ماشي ما فيهش الغاز ولكن فيه واحد النسبه قليله ديال الغاز. غادي ندير واحد شويش الملحه لانه في الاول بطبيعه الحال ما درنا فيه لا ملحه لا والو. بالنسبه للملحه برومييرمون غادي تعاوننا باش نملحو، ودوزيامون غادي تعاوننا باش نطلعو لا طومبيراتور ديال الماء رابيدمون. صافي غير غادي يسخن واحد شويه. هو تيبان لي راه بدا كيسخن لان الفوقعه تبدا. و سون زاتون غادي ندير هذيك لو راسومبلومون ديال لي دو زاباغي. نطلع العافيه باش ياخذ لا طومبيراتور. اي لا ميم شوز اون فوا ديك سا بول جو بيس. غادي نعاود نقص ثاني العافيه تشوب لمده ديال 40 دقيقه، يعني اون توتال ساعه. كي قلنا 20 دقيقه في الاول و40 دقيقه بسميتو غازيفيي وبالسوفريتو ديالو، يعني بلاصوص ديالو وبلا كاراميتو ديالو.
يعني اون توتال ساعه. بطبيعه الحال هاد لا ميثود هادي بطبيعه الحال بزاف ديال الناس غادي يقولوا علاش هاد هو راه هي العدس وسميتو، انه البروبليم ديال هاد البلا هدايا هو عزيز علينا بزاف، ولكن جينيرالمون دائما كيكون فيه هذاك البروبليم ديال انه معجن ولا ناشف. البروبليم جاي من هذه القضيه هذه. دائما كندير ليه الليكيد اللي فايتو تقريبا، حيت فاش ديمارت ولا دوزيام فوا باش نطيبو عاوتاني درت ليه تقريبا 2 الصباع فايتينو، زيد عليها تقريبا بريسك واحد الصباع ديال هذيك لاصوص اللي درنا في المقله الصغيره ديالنا، يعني صافي 3 دوا. اون جينيرال غادي تيفابورا لا مواتي، غادي تيفابورا لا مواتي ديال الليكيد، وهذيك هي الوقيته فاش غادي يكون غادي يكون بطبيعه الحال العدس طاب. والعدس في هذه الحاله هذه بطبيعه الحال تيبقى صاين، تيبقى اونتي يو ميم طون طيب. نورمالمون كنعطيو العافيه بزاف وما كنريسبكتيوش هذوك لي ميثود ديال لا غازيفيكاسيون، وبطبيعه الحال كناكلوه وكيثقل علينا وكيولي واحد البلا اللي شي شويه امباراسون. يعني هاد لا ميثود هادي ماشي باش نوريو شي واحد كيفاش يطيب العدس، لانه كلشي تيطيب العدس، غير باش نشوفوا طريقه جديده باش نبداو نطيبوا هاد النوع ديال لي ليغوم ساك سي تو. ياو دابا نشوفوا المرحله الجايه والطريساج. اوكي، من بعد ما دازت 20 دقيقه ديال لا كويسون غنزيدو البطاطا ديالنا. نوع البطاطايا محتاجه ل 20 25 دقيقه ديال الطياب، وحنا ديجا صناكينا في لا فريتوز، يعني سي اكزاكت. وبالنسبه للطنجال غادي نخليه بريسك ملي تبقى واحد 10 دقائق قبل ما نطفي، غادي نزيدو على لا باز ديالي باش ياخذ سميتو ياخذ لوغو ويكونتاجي لونفيرونمون. اوكي، دازت بريسك 20 مينوت دو كويسون من ورا ما زدت البطاطا. كما كنشوفوا العدس ها هو راه وقف تقريبا بريسك، وهذا هو الوقت فاش غادي نزيد انايا الدنجال ديالي اللي هو ديجا دوزتو في لا فريتوز. كما كتشوفوا درت عليه شي شويه ديال الربيع، سي ميم با هاشي، سي جوست افويي. وقبل ما نزيدو غادي ندير عليه لا توش فينال. بالنسبه لي انايا غادي ندير عليه هاد لا كونتيتي ديال الكمون، يعني لا سينياتور لوكال. قبل ما نزيد الطنجال صافي نحرك واحد شويه باش يتانتيغرا كلشي وصافي. يعني ساعه غادي ندير 2 كيلو 3 صافي 5 مينوت ولا ميم با ونطفي. هنا كما كنشوفوا هذه هي التومه، يعني سي المومون باش نحيدها. دابا راسها هنايا باقي ليا واحده اخرى. ايوا دابا غادي ندوزو للطريساج و لو ريزولتا فينال. اوكي، لو ريزولتا فينال سي سا. هو العدس ديالنا تيبان لينا هو صاين ما معجنش، يو ميم طون ماشي جاري بزاف، يعني كنقولوا حنايا كونسيستون. اي بيان سور افون دو تيرميني لا بتيت توش ماجيك، زيت العود، حيت كما شفتوا راه ما درناش الزيت، ما حيت كيبان ها هو تيبان كلير، ما فيهش لا ماتيير غاز لا حتى شي حاجه. بون ابيتي. ودابا بقى ليا الا نقول بالصحه والراحه وجربوا لا غوسيت، سي سيغ غادي تعجبكم. على بروشين، تشاو تشاو.